هي دابا غالبا راه كتسناني نتغلب، وانا ما غنتغلبش، انا عندي النفس طويل، انا هكا شي. المهم ما غنقولش شحال، ولكن المهم انا مجباد مع لاستيك، تنشوف واش غدير. ايوا والحمد لله على كل حال، واللي دار ربي هي اللي غتكون، فهمتوني؟ اللي دار ربي هي اللي غتكون. انما باش تعيش مدلول وتعيش واحد الانسان بيك وبلا بيك، الحضور ديالك والغياب ديالك بحال بحال، ما كيعني حتى حاجة، ما نقبلهاش، وما كنظنش شي واحد في بلاصتي غادي يقبلها. حقيقة كاين شي حوايج اللي بقاو فيا باش ما نكذبوش، مثلا بحال فاطمة الزهراء، بحال زينب، زينب بقات فيا، ولكن ما عندي ما ندير، ما عندي ما ندير. دابا تكبر ودابا نشوفها ان شاء الله، ودابا نتلاقاو. وتا دابا كاع ملي نتوحشها مثلا نطلب من فاطمة الزهراء تجيبها لي لهنا نشوفها، تجلس معايا شوية، نضحك معاها شوية، وتعاود تمشي بحالها عند ماماها، ما كاين حتى مشكل. عاود الا بغات تدخل معايا عاوتاني في شي حوايج ديال تبقى ما تبغيش تخليني تجي البنت تجي نشوف بنتي وهذه، وعاوتاني غيولي كلام اخر. ايوا غنبقى انا وياها بشي حوايج اللي ما عندنا ما نديرو بهم بحال والو. قولوا لي في التعليق واش زعما كتظنوا مع بالكم غتخسر عليا زينب؟ انا بعدا ما كنظنش زعما ما تخلي زينب، ما تخليش زينب تجي عندي تشوفني، ما كنظنش. لبنى سير كري، علاش غنمشي نكري دابا؟ علاش الناس كتقول لي سير كري؟ علاش غنمشي نكري؟ انا ما غنمشيش نكري، علاش غنمشي نكري؟ شنو السبب؟ انا في محالي، علاش غنمشي نكري؟ فاتي مشات، فين مشات فاتي؟ شحال الناس يكتبوا هنا باللي فاتي مشات عند يسرى؟ ما كنظنش، انا ما سقتش الخبر بعدا، ما يمكنش، محال. وبالخصوص يعني ديك الحساسية ديال ديك الحساسية ان الدار ديالها وما الى ذلك، يعني راه غادي يبقى فيك الحال، يعني اكيد غتحس بواحد، غتحس بشي حاجة ماشي هي هذيك، شي حاجة بخاطرك، غتدخل وانت بلا كرامة، بهذا المعنى غتدخل للدار وانت بلا كرامة. يعني شتي الفيديو السيدة كتقولها في اليوتيوب اللي غيشوفوه واحد الالاف ديال الناس، كتقول لهم بان انا هذا السيد هذا اللي معاشرني اللي معايا ما عندي به غرض، جا مرحبا به مشى الله يهنيه. هذه ماشي هضره، ماشي هضره، ماشي هضره نهائيا. جيت نقول واحد الكلمة ورجعتها بكل صراحة، جيت نقول واحد الكلمة ورجعتها، لان ما الا قلتها غنولي كنتنازل بزاف، وانا ما باغيش نتنازل بكل صراحة، بكل صراحة ما باغيش نتنازل، وباغي نمشي في هذا النسق هذا، وباغي نهز ال rythme كاع، يعني صافي نولف هكا ونعيش هكا واش غيوقع؟ ما غيوقع والو. غنمشي معاها بعيد، نمشي معاها بعيد، فهمتوني؟ دابا هي ربما انا ما كنعلمش على الغيب، ربما كتقول دابا يتقهر، دابا يجيه. قالت لك وحده بسمه قالت لك عطينا الطريقة باش نشدوا الراجل، هي طلقوه يمشي. ما كاينش شي خطه اكثر من هذه، اكثر ذكاء من هذه، انك تطلقيه يمشي. هذيك هي الخطة باش تشدي الراجل. راسي انا ما بقيت باغا نعرف حد، ما بقيت بغيت نتجمع مع حد. هذوك جاتهم الرهاقه، جاتهم الرهاقه وليدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الاعزاء. المهم غادي نهضروا اليوم على القضية ديال منعمه، وكذلك غنهضروا على الجمعية، غنهضروا على الرد ديال الام ديال ادم بن شقرون، وكذلك الرد ديال ميمي طقطق على الجمعية. كذلك غنناقشوا ال live اللي دار بوكريشه البارح، كذلك ال live اللي دارت لبنى. المهم ولاو يتردوا علينا بحال الطرعارج والادسنس داخل. المهم من هادشي كامل نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم في هذا الفيديو في احسن الاحوال. ما تنسوناش من اللايكات ديالكم، التعاليق، وكذلك ال partage الى عجبكم الفيديو. كما شفنا بوكريشه سيدي تصدم ملي قالوا ليه الناس فاتي ردتها يسرا، قال لك لا ما يمكنش، لا ما يمكنش، محالش، انا ما خباريش. واش ما حسيتوش بيه تصدم؟ ما توقعاش. يعني السيد راه باين انه يعني ما باغيش الخواتات يتصالحوا، يعني هو راه عاجبو الحال يكونوا خاصمين. والله العظيم كتشوفي شي اشكال صراحة وقال كنا غالطين فيه، صراحة كنا كندافعوا على هذا السيد، يمكن كنا غالطين فيه والله العظيم. شو كذلك كيفاش هضر على الموضوع ديال الدار، يعني باش تعرفوا ان المشكل اللي بيناتهم اي فعلا هما دايرين فيلم، يعني فيلم باش يطلع الادسنس وباش يتحرك. راكم شفتوا هي في وسط ال live كتدافع عليه، يعني فاش كانت قالت لها واحد السيدة يمكن ما عرفت شنو، مشات ليا. المهم هي كتدافع عليه وهو كيدافع عليها، يعني ملي كيجبد شي واحد لبنى بالسوء كيدافع عليها، وهي فاش كيجبد شي واحد بوكريشه بالسوء كتدافع عليه. يعني وسط ال live راه فيلم، هما كاينين المشاكل ولكن هما بغيين يخدموا. المهم خدمة مطلعين AdSense، جاتهم فكرة كيفاش يرجعوا المشاهدة اللي طاحت، ولكن راه هاد الوقت التوقيت اللي اختاروا بالضبط راه صعيب فعلا، لان عليهم الانظار محطوطة عليهم الانظار كما شفتوا البارح في الخرجه ديال الصحفي عبد الواحد في القناة ديال صوت العدالة، فراه قال ان الشكايات تفاعلوا، ما عرفناش واش غير ديال نعيمه البدوي وبناتها ولا حتى ديالهم حتى هما. يعني شكر الشرطة الالكترونية ديال الدار البيضاء، شكر يعني التوقيت غير مناسب لهاد المسرحية اللي دايرين وهاد المهزلة اللي دايرين. هو قال لك ما غاديش يرجع حتى تعتذر ليه هي وحتى ترجع ليه قيمته، وقال لك يعني هو كيهضر على القضية ديال الدار، يعني هي قالت هذيك الهضرة كيفاش انا غنرجع بلا قيمة، شنو بغيتيها تكتب لك الدار مثلا؟ اللي قال لك ديك القضية ديال الدار راه هي اللي دايرة هاد الحزازه، يعني ما يمكنش انا هي قالت ديك الهضرة ديال انه لا بغى يجي ما بغاش يجي ما يجيش، يعني عادي عندها. قال لك هو لا راه خاصها هي دير ليه القيمة وتخرج دير ليه قيمته قدام الناس، وقال لك هو مستعد يبقى عايش بحال ما هكا عام عامين 3 سنين. يعني شنو بغيتي تقول لينا مثلا؟ غادي تسمح في جوج ديال الاسر، سامح في الاولى، حنا ما نهضروش على زهاد، كنهضر على الاطفال، يعني جوج اسر تسمح فيها وسمحتي في 4 الدراري. شفنا كيفاش هضرتي على فاطمة الزهراء، بقات فيا فاطمة الزهراء ولكن ما عندي ما ندير، حتى تخليتي على فاطمة الزهراء وما حطيتيهاش في واحد البلاصة اللي امان، هذا باش خديتي الخطوة ديالك. يعني كان ملي انت ناوي دير هذا فيلم ولا شنو، كان خصك تامن فاطمة الزهراء بعدا، ماشي تحطها بالثلث تولي تجري عليها. جرات عليها لبنى بفيديو يعني، وكذلك كيفاش هضرات على امك، دارت في ال live هضرات على امك بواحد الطريقة اللي خايبة بزاف، يعني حتى الرجل المغربي ما غادي يتقبلها، يعني مستحيل شي راجل يتقبل المراة تهضر على الام ديالو بداك الاسلوب. فكان عليك تامن بنتك بعدا باش بدا في الفيلم وحفظ لها الكرامة ديالها. انت ما حفظتي لا كرامتك لا كرامة الاولاد ديالك، يعني خليتيها تمرمد لك الكبيرة، ما مسحات poste، ما سكتات، ودابا الصغيرة حتى هي كتمرمد فيها، امك كتمرمد فيها، يعني انت ما عندكش كرامة. يعني كيفاش انت غادي تحفظ المحيط ديالك الكرامة ديالو؟ يعني اللي بغى يتمرمد يعاشرك، اللي بغى يتمرمد يتصنت لك صراحة. هذا ما كان. كذلك الخبر ديال ان يسرى دات اختها فاطمة الزهراء فهو خبر مؤكد، يعني راه سمعناه قالتو لبنى، لكن هو ما خبروش ملي قالوها لي في ال live تصدم، قال لك محال ما يمكنش. يعني واش كنتي كتحرش فاطمة الزهراء على يسرى؟ بالمناسبة كيفاش انت كت partager داك السيد اللي كيجبد مازال زين المحارم داكشي؟ واش عاجبك داك الموضوع؟ عاجبك داك الموضوع ما يطفاش في اليوتيوب، خاصو يبقى يتذكر. ما عرفتش انا خيبت ظني، واقيلا كنا مقولبين في كاملين صراحة. والله الانسان كتشوف واحد الناس اللي كيحاولوا يصلحوا ما افسدوه وتحاولوا ما عرفتش غادي نقول لكم، كيحاولوا يصلحوا الامور، وانت يا زايد كت partager واحد السيد اللي كيحط داك الشيء القديم. واش غادي نقول لك؟ ربما عاجبك الحال، ما بغيتيش الموضوع، ربما هما كتقول تاجروا بالملف ديال زينة المحارم، لبنى دارت الدار، الاخرى ما عرفت شنو دارت، يسرى دارت الطوموبيل. ايوا ارى انا ما يسدوش عليا، خاصني نخدم بيه باش انا ندير علاش نرجع نصلح المحل، وربما نشري انا شي دار. هذا ما كان يعني. ولكن راك اختاريتي واحد الوقت او لا توقيت غير مناسب، الانظار متوجهه لكم وتقدر تطيح في شي فخ. اش غادي نقول لك، تطيح في شر اعمالك السي بوكريشه. فكما كما قلت لكم، فالصحفي عبد الواحد في القناة ديال صوت العدالة قال ان كيخرج بواحد التصريح اللي هو فرحان يعني وعاجبو الحال ان الشرطة دارت اللازم وداكشي، يعني غادي يبداو في الاستدعاءات. يعني دابا غنبداو نشوفوا الاستدعاءات كتوصل للناس المعني بالامر، منهم غادي يكون اكيد حتى بوكريشه وحتى لبنى لانهم مذكورين. وكذلك حتى سعاد حتى هي مذكورة. فمن هنا لقدام غنبداو نشوفوا استدعاءات ديال بصح وغنشوفوا الجريان لكازا. بالمناسبة ديال الجمعية وبالخرجه ديال الجمعية اللي كانت ذكرات كذلك الناس ديال طنجه اللي قصدات بهم ادم بن شقرون الام ديالو، فالام ديالو خرجت بواحد التصريح اللي ناري ضد رئيسه الجمعية. كذلك ميمي طقطق خرجت بواحد التصريح اللي ناري حتى هي كذلك، وعطات يعني رئيسه الجمعية صراحة واحد الاسلوب اللي اش غادي نقول لكم مستفز. غادي نخلي لكم التصريح ديال ام ادم بن شقرون، هذاك الوليد اللي كانت وقعت ليه ديك الفضيحة اللي كانوا خرجوا ليه فيديوهات اللي جنسية في التليجرام، يعني كانت تفضح يعني واحد الشهرة اللي خايبة بزاف، وكان في السعودية وكان رجع للمغرب كيبكي وكيطلب باش يدخل المغرب يعني. ف غادي نخليهم لكم، وكذلك نخلي لكم ديال ميمي طقطق. مهم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم صحاباتي، لاباس بخير. جيت نهضر على واحد الموضوع ضرني وفي قلبي بزاف، فهمتيني ولا لا؟ على واحد الجمعية وما جمعية. فين كنتوا الجمعيات شحال هادو؟ انا دابا جابكم الله، انا كنقلب عليكم. انا قال لك مش كل الطير بيتاكل لحمو، انا لحمي مر باش يتكال، ماشي دغيا غتاكليه، فهمتيني؟ واحد المراة ارملة وحضانه على ولادها، ماشي مشيت انا سافرت ومخليه ولادي شي عند جداه، شي عند عمته، شي عند عمو، حضانة عليهم. فين كنتي يا الجمعية من 4 شهور، 3 شهور، 5 شهور؟ ولادي بلا قرايه، كنتو تابعت ديالي متاعي، بعتو باش قريت لا ادم لا خوتو الاخرى، فهمتيني؟ انا بغى يكمل ومات باباه في ال période اللي كان غيكمل فيها باش طلع انه ال lycée وزيد الثمن، حيت من الصغر هما مولفين privé، من التحضيري وكيقراو في privé من الحضانة، فهمتيني ولا لا؟ وبزاف د الحوايج ما عارفينهاش الناس، انا غنوضحها لكم دابا النيت، فهمتيني ولا لا؟ عرفتي ديك المثله الجمعية ديال انقلب السحر على الساحر؟ دابا انا اول حاجة انا اللي كندعيكم، سكوت عليا، انا كندعيكم لله، هو الاول، هو الاول، حسبي الله ونعم الوكيل، الوكيل ديالي انا والله هو الاول. العدالة السمائيه الهيه، عاد غنشوفوا القانونية. انا دابا اللي كنتابعك حيت حكيتي نحاسي بزاف، يعني بزاف اللي هضروا وكنقول خليهم، مادام امور ما خليهم، الحقد اللي كيهضروا وبنادم ما عارفش خليه يهضر. ولكن من توصلني بحال هكا الهضرة وصلت للصميم، انك بديتي كتوضحي وبديتي كتقولي الولد معاود، ما الولد معاود، شنو معاود؟ يدير شي صدر، دير شي نص، شنو عامل؟ الاغلبية والمشاهير الكبار، ما كنهضرش انا على ديال سميتو المشاهير هوليود، ما عرفت فين كاينين، كلشي كيدير سميتو، فهمتيني؟ كلشي. والولد كان قاصر، قاصر، عرفتي شنو هي قاصر؟ الولد قاصر كان، فهمتيني؟ من حميم القانون ومن هذا، يعني باقي قاصر قاصر قاصر، بحال كتهضر مع الطفل عنده 5 سنين، فهمتيني؟ ولا تعملت شي حاجة تعملت في ذاك الوقت، باقي قاصر وغرارين عيشه، غروا به وكان ماشي في حاله طبيعية. جا طلب الاعتذار من المغرب كامل ومن الام ديالو اللي هي انا، وحضنت ولدي عندي، فهمتيني ولا لا؟ فين كنتي انتي ملي كنخرج نقلب عليه؟ فين كنتي الجمعية؟ كنخرج بوحدي غادي عنده. تحية للامن، تحية للامن من الوكيل قاصرين ووكيل وقاضي القاصرين ولي الامن، كلهم ومعانا مساكن. فين ما عيطت ليهم واللي كيقول لك البوليس ما كيجيوش ما تيلقوش. انا صدعت البوليس معايا، كل مرة كنعيط لهم مسكين، كل مرة كنعيط لهم ما جايين، هو الولد كيشيش، او الولد جايب معاه رفاق السوء. كل مرة انا كنقلب على ولدي، كل مرة. ومنين نسافر بلا خباري، النعاس ما كيجينيش، ما كيجينيش النعاس، ما كيجينيش على الولد. كنقول غدا بعدو يقتلوه، غدا سميتو، هو اللي عندي وسط البنات. ومات الاب ديالو هو قاصر، ما لقى لا عمو لا خالو لا حتى واحد يشد بيدو ويأزرو ويجرو لعندو، ماشي تماديا، حنا كنقولها معنويا، ما لقاش. وانا كنشاخد دواء الاكتئاب من مات الراجل الله يرحمه. والناس اللي قراب ليا وكيعرفوني غيحقوني ويزكيو ليا كلامي، والناس اللي ما كتعرفنيش بحالك من طبيعة الحال، ومنين كتهضري عليه هو، علاش انت متشبهه بالرجال؟ علاش انا كتقطعي شعرك وهذا ماشي مشكل عادي عندك انت تقطعي شعرك ولا سميتو. نعل الله المتشبهون بالرجال متشبهات بالنساء. حتى هذوك نعلهم الله. هو تشبه بالنساء وعاد هو باقي صغير طفل قاصر، وانت تشبهتي بالرجال. تيني تا ديك الحالة ديال الرجال. تيني انا عاود من حزت ولدي جريته لعندي جلس حدايا. انت كتهضري اسكت. وهاد الداعمين العرب اللي كتقولي ولا سميتو خصك توضحي. دابا انا اللي كنطالبك، انا اللي كنطالب العدالة الالهية والعدالة القانونية، انا اللي كنتابعك دابا قضائيا. عندك كيجيب لك الله انا دوك اللي خشيتي في الحبس. انا راه ماشي ما ساهلاش المديغ، انا ما ساهلاش المديغ، انا راه ما ساهلاش المديغ. وكنت مجوجه بن شقرون عمري بها فمك، رجل اعمال كان ديك الوقيته اللي تزوجت بها انا، السيد على برا 30 عام وعلى برا. ماشي انا ما عنديش نتسنى ولدي يجي يعطيني. والحمد لله الراجل ديالي الله يرحمه، هادشي غادي القانون اللي غيعرفو. راجل اسكت اسكت، مشيتي غلطه كتسحب لك انا حله هنايا كطيح عليا القطرة. الحمد لله الله يرحم القبر وما خلى، فهمتيني ولا لا؟ داز الظروف صعيبة بحالنا بحال الناس، فهمتيني ولا لا؟ الولد تأزم فيها مرض، فهمتيني ولا لا؟ كنحاول نصلحو، فهمتيني ولا لا؟ ورجع طلق الله ورجع الصواب ورجع لعقلو ويكمل قرايته. وانت كتقولي الولد راه كيقرا، الولد باقي مسجل في المدارس، خصو غير يرجع، هو ما غاديش يرجع. كنسجلوها المدارس. شوف كما قلتي انت غتهضري بالحجج، راه قلت لك انا مش كل الطير بيتاكل لحمو، انا راه ماشي هذوك اللي خشيتي في الحبس. وانت الا خشيتيهم في الحبس دايرين شي حاجة علاش؟ انا ما دايراش علاش، وما ديرش ما تخافش، surtout هنا في المغرب. وانا كنثق في الامن وكاينه النزاهة، فهمتيني ولا لا؟ كاينه النزاهة والحمد لله. البوليس كامل ديال طنجه كيعرفني حيت غادية جاية عنده. غتسكت ولا لا؟ خليني نهضر. برزت داك الامن كامل صدعته الله يسمح ليا منه، حيت غادية جاية كل مرة جاية عنده جاية على ادم. ها هو ولدي جيبوه ليا، هو هنايا، هو في كازا، هو في الرباط، هو في مراكش. الحمد لله عندي الوثائق كاملة، ها هي هنايا غنهضروا عليها. وانا قلت لك راه ما نسمحش لك لا دنيا لا اخره، غنتابعك بعدا هنا في الارض عاد غنشوفوا عند الله. باش تخرجي وتهضري عليا تقولي نضاليا الام اللي كاينه اللي كتصبن وكاينه، انا ما كنتش كنصبن مع احتراماتي الناس كيصبنوا. الحمد لله تزوجت من 6 براجل ميسور الحال، ما عنديش علاش غنصبن. جبت الناس اللي كانت كتعاوني كنتعاون معاهم حتى انا الزمان، كنخلصهم باش هما يعاونوا وليداتهم وسميتو. اللي كيعرفني غيحقني ويزكي ليا كلامي، فهمتيني ولا لا؟ كل واحد شوف، ان فضلنا على بعضكم على بعض في الرزق، فهمتيني ولا لا؟ يعني الله سبحانه وتعالى سميتو هل يستوي الذي يعلمون والذي لا يعلمون. هذه ديما كنقولها لولدي باش يكون قاري، حيت واخا يوصل فين ما بغى يوصل، واخا يكون الانسان عنده الفلوس، ولكن العلم اول سورة نزلت هي اقرا باسم ربك الذي خلق. يعني في القران ديالنا اول ايه نزلت على الرسول عليه الصلاة والسلام اقرا. تيني يعني اللي بغيت نوصل لك، مشيتي غلطه ومشيتي في شكاره مقطعه، راك غلطه. قلت لك راه باقي كنعاودها لك، مش كل اللي طير بيتاكل لحمو. ياك انت اللي مولفه كتدخلي الناس للحبس، دابا نقدر انا اللي غندخلك الحبس على التشهير اللي درتي بيا. والعادي والبادي كيسمع، كتقولي له كنصيفطو، وإلا عندك الحجة والدليل كنصيفطو اتينا بها. ولا ولدي كيصرف عليا يلا يلا عطيني شي preuve وباش نجري عليه. الولد في دار باباه، هادي دار باه، دار باه بالملك، ما يمكنش نجري عليه من دار باباه وما نجريش عليه. ولدي يدك منك واخا تكون مش دامه، انا خصني نصلحو ماشي نصيبو الدياب النيت بحالك النيت اللي كتهضروا عليه هكا. اش خليتو؟ وحاجه وحده باقي كنسولها، فين كنتو نهار بنتي حبسوا 5 شهور بالقرايه؟ ما لقاوش باش يكملوا، ما لقاو حتى واحد حداهم. علاش ما جيتيش عندي الجمعية من حتى لقيت الله يجازيها بخير المديرة ديال المدرسة ديال الميزة، الله يجازيها بخير من هذا المنبر هذه الاولى نجلاء الا كانت كتسمعني، مرت استاذ عبد الكريم، الله يجازيهم بخير. هما اللي خلصوا عام على ولادي ديال القراية، وانت غادي يخرج عند وكيل الملك باش تعلمي تقول لي سميتو ولادي من الصغر كيقراو في privé. علاش شكون كيقريهم؟ وقيلا ادم اللي كان كيقريهم، ادم اللي شرى لينا الدار هنايا. انا راه مدام بنت شقرون الحمد لله كان عندي راجل ميسور 30 عام على برا، والوراق ديالو هنا عندي. دابا انا اللي كنتابع قضائيا وقانونيا، وما غنسمحش في حقي وفي حق ولادي والتشهير. بناتي كبروا ويسمعوا هادشي اللي قلتي فيا. تهمتيني بتهمه خطيرة وانا حطانه على ولادي بحال الدجاجة. بامكاني نمشي نهاجر ولا نمشي تقنت ونخلي ولادي عند جداهم، راه باقا عايشه جداهم يماه باباهم، ماشي يماه بابا ميت الله ميت الله يرحمهم. واللي كيعرفني قلت لك، والجيران ديالي اللي كبروا معايا والجيران ديالي غيحقوني. والسلام عليكم، ونتلاقاو في المحكمة. المحكمة الالهية هي الاولى بعدا، لا ياخذ فيك الحق في هاد النهار هذا كيما بيتينا مريضه وكنغلي وشاربه الدواء، وعاد القانونية. انا وياك دابا انا ما نتفكش معاك. بتعويض ولا اصلا؟ وما غاديش نتفك معاك دابا على هادشي اللي قلتي. انا راه مش كل طير بيا تاكل لحمو، انا بالحجج بالوثائق. عند اليوم عند وكيل الامن، وكيل الملك، عند السيد وكيل الملك، فهمتيني ولا لا؟ وإلا كاع اقتدى الحال غنوصل للديوان الملكي، حيت طعنتيني في الشرف ديالي وولادي شافوا هادشي، صغارات بناتي غيقبروا شوية غيقراو هادشي هذا. ما يمكنش حيت هذاك الناس كو كدوري هذا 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 وتصحابي كلشي بحال بحال، فهمتيني لا لا؟ ما يمكنش انت دابا دايرة تحسينه الطيزن، دابا نجي نتابعك نقول لك دايرة تحسينه الطيزن. يعني انا تسينت الصباح، انا درت ال live، يلا دابا ساليتو. شوفي دابا العقيصات نايضين حنايا وهادي ونيري على بشر. واش هذا؟ واش نتوما سوقكم؟ حنا الدور ديالنا اغلاق القناة، بغا يغلقوا لامي نعيمه القناة. شوفوا الحسد والسم. الدور ديالكم هي الجمعية. اللي عندكم شي ناس في ديك الجمعية، دراري صغار ولا ناس كبار، سيروا ديوا فيهم، شوفوا واش خاصهم، واش خاصهم ياكلوا، واش خاصهم يشربوا. من الصباح تنغوت وتنضرب في وجهي طاب لي الوجه. شوفوا الحقره والظلم هكاك عين بين. اختي راه خاص هذاك الوزير ديال العدل خاصو يتدخل. راه هادشي راه ولا تنتحقروا هكاك عين بين. اللي طلعتي نوضوا ليه. واش هادي اللي تتقول لي اللي تتاجري بالاطفال، واش ما خاصهاش اللي يهضر معاها؟ واش كاينه السيبه؟ اش هاد الحقره؟ شوفي الحكارات، شوفي حقاو وتديرها بلاش نوريها لكم، بلاتي تشوفوا. نيري على بشر، نيري اختي، نيري. حنا في الملتمسات ديالنا شنو كنلتمسوا اغلاق القناة. حنا اللي كيهمنا هو ديك القناة انها تغلق، وإلا شتي اغلاق القناة وانتم سوقكم ما يتفرجوش فيها المغاربة. ناري اختي، انا ما تنحملش الحقره والظلم، ما قدرتش ننعس. هبط سالا الماتش وانا نهبط ودرت ال live. ناري الله يجزيكم في حياتكم وفي عماركم وفي ولادكم ماشي خافوش من الله. راه انا تنهضر على العقيصات، ولكن اول مرة غنعرف بان راه كاينين عقيصات. ها ديرها، شوفي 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 وجهها، شوف. ها لا اش ديري في مراكش كي داير والحجبان. ناري اغلاق القناة. شوفوا شوفوا يولي هذاك الحكم نهائي فانه يتم اغلاق القناة، والا ما غلقتهاش راه كاينه تبعات اخرى. وحنا ما يمكنش لينا نتنازلوا، نتنازلوا على هذا الخطوة. شوف كيف دير، وما يمكنش لينا نتراجعوا. علاش؟ لاننا حنا كنحترموا تراجعوش في وسط المجتمع، لاننا تمشي عند ديك التحفة اللي تيضل تيهضر في الدنيا باطمه، وهضر في كل شيء، وهضر في الشعيبيه وراجلها، وهضر في المغرب، وهضر في الملك. علاش ما يمشيش يغلقوا لي القناة؟ علاش ما يمشيش يغلقوا لي القناة؟ علاش تحقري على امي نعيمه وعلى هيام وعلى مكريشه وعلى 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 وعليا انا تتقول لي تتاجري انت راسك في... واش هادي ماشي حقره؟ انا صبنت انا صرت اللي فيا اختي. انا يا اختي بخبركم انا تنحس اول مرة كنحس بواحد الاحساس اني كنكره المغرب. دابا انا كنكره بلادي هكاك. عرفتي تيخليوك هذوك ولاد الحرام الظلامه والظالمات تيخليوك تكرهي. نيري يا اختي هادو راه ما يسخنش ليهم الماء. نيري يا اختي، واو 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 على بشر. شوفي يا اختي نيري، الله يلقى ليهم في هاد الليل يا ربي. هادشي كله على قبل الفلوس. تيطحنوا في السيدة، يمشيو يشوفوا الاخر اللي تيضل تيهضر في الناس وتطلع معاه العقيصه، تطلع معاه تحفة وتتقص تلحس ليه. دابا هي خاصها ضروري تبان. هاد مولات الجمعية جايبه ديك السيدة تتهضر وهي حداها. خاصها ضروري تبان زعما راه ناري على مرض ولا فيهم. خاصها تهضر وخاصها ديروا القانون واجراءات وهذاك القناة، نحيدوا لها القناة وهذاك الشيء اللي تهضر في بحال هي بوليس تدير القوانين وتدير اش هذا. راه خاص اختي هذاك وزير العدل خاصو يتدخل، خاصو يشوف هاد الناس شكون هما كاع علاش يديروا هاد الشيء. راه جهلات، راه دابا راه الجهل ديال اللباس، انها خاصها دائما تشوف راسها واش كيقولوا الناس. ناري. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديالنا. خليو لينا رايكم في التعاليق، كذلك ال partage ديالكم ولايكاتكم مشكورين، جزاكم الله خيرا. خليتكم على خير، مع السلامة.